الآن أبي أتي إلى عبد الله وآمنة. أنت كنك ذكرت أن أكو قصة، نحن لا نعرف من هو عبد الله ولا آمنة، نعرف أنهما والعياذ بالله كافران كما نسمع. غيرنا يعرف هذا الشيء. هذا اللي نسمع. نعم. هذا اللي في المدارس، هذا أن عبد الله حاشاهما ويعذرني الإمام سلام الله عليه أنهما كافران. خوش، أنت تدعي غير ادعاء واضح. عيل حدثني شوي، أكو نصوص عنهم؟ أولا عندنا عمومات، وهي أن آباء النبي مؤمنين، أنه انتقل من الأصلاب الشامخة إلى الأرحام المطهرة، فهذا شيء عندنا عمومات محكمة حوله. وعندنا النص القرآني وتقلبك في الساجدين. أيضا سلوك عبد الله وسلوك آباء وأجداد النبي يدل على أنهم كانوا على التوحيد. نعم، أنا أعتقد أن فكرة تكفير عبد الله وآمنة جاء من الزنادقة، ليس من بني أمية ولا من بني العباس، ولا من الزنادقة. الزنادقة بتعبيرنا اليوم ملحدين. الملحدون كان لهم دور كبير. في ملحدين؟ نعم، الزنادقة كان لهم دور كبير في تحريف السيرة النبوية. أنا تحدثت في البرنامج السابق على الإسرائيليات، الآن على الإلحاديات، كان لهم دور. مثلا حديث تكفير والد النبي، أبي وأباك في النار، رواه حماد بن سلمة، هذا راوي إمام من أئمة السنة في الحديث. هم ينقلوا أنه في آخر حياته على كبر تزوج امرأة. جيد، هنيئا له، صحيح أو لا؟ هم يقولون أن هذه الامرأة كان عندها ابن، حماد بن سلمة هو الذي رباه. من هو هذا الابن؟ هذه مفاجأة ممكن للمشاهد. يقولون كان زنديقا اسمه ابن أبي العوجاء، هذا الذي كان يحاوره الإمام الصادق. عجيب. هذا ربيب حماد بن سلمة. عجيب. وهم أهل السنة ينصون على أن ابن أبي العوجاء كان يدس في كتب حماد بن سلمة، عمه، يدس في كتبه الكفر والزندقة ويسندها للنبي صلى الله عليه وآله. ولذلك حديث رأيت ربي في صورة شاب أمرد جعد قطط، هذا الولد حماد بن سلمة رواه. هم يقولون دسه في كتب حماد بن سلمة ابن أبي العوجاء. يعني هذا كان زنديق ملحد قافل، فكان يروح عند عمه ويقول قال في النهاية. لا يروح عند عمه، يروح عند كتب عمه ويضيف ذاك كبير في السن ينسى، يظن أنها حديث يحدث بها. حديث إن أبي وأباك في النار هو من هذا الباب. شلون نعالج الإشكال إذا ركزنا شوي؟ لذلك لابد أن نعرف من الذي حرف السيرة ومن الذي دس وشنو مصلحته. زنديق. زنديق يمشي مشروعه. أحسنت. زين خوش عيل. جيد. عبد الله سلام الله عليه. فهذه الأحاديث كلها جاءت في هذا، أنا أعطيتك مثال الآن، جاءت في هذا الإطار. أضف إلى هذا كان هناك حقد قرشي على عبد الله وآمنة. فأيضا ليش أكو حقد؟ لأنهم أباء للنبي صلى الله عليه وسلم. أعطيك مثال الحقد. هذه قضية أنا متأكد أنك لم تسمع بها، متأكد أن الجمهور لم يسمعوا بها. نحن في أحد نقرأ ما الذي جرى بعد أحد. مثلوا بجسد الحمزة ابن عبد المطلب سلام الله عليه. أنا أعطيك قضية صادمة ويعذرني المشاهد. في طريق المشركين إلى أحد، يعني من مكة إلى المدينة لحرب المسلمين، مروا على الأبواء اللي هي منطقة إلى اليوم بهذا الاسم، تقريبا منطقة وادي الفرعي اليوم إداريا اسمه، اللي هي منطقة بين مكة والمدينة في الطريق للمدينة. قريش كانوا يعرفون أن قبر آمنة بنت وهب أم النبي صلى الله عليه وآله هناك. أبو سفيان هندي صاحبة الاقتراح، وأبو سفيان وافقها وطلب ذلك. ماذا اقترحت؟ حسب رأيك. اقترحت أن ينبش
قبر آمنة. إيه يعني نتحدث هذا الكلام بعد وفاة آمنة ب50 سنة. ينبش قبر آمنة وتستخرج من القبر وتقطع وتحمل للمدينة لكي تكون ورقة تفاوض مع النبي صلى الله عليه وآله. قالت إن كان هو يقبل أن يقتل أصحابه فلن يقبل أن تمثل بأمه. الله أكبر. إيه يا رسول الله. وأبو سفيان قبل بهذا الشيء، ولكن قريش كانت لها نخوة، رفضوا هذا الشيء. لأن قريش ترى حقيقة قرشيين كانت لهم نخوة وكان لهم حد أدنى من القيم الأخلاقية. لذلك لما حصل حصار شعب أبو طالب، يعني منع الغذاء، طعام، اللباس، الزواج عن بني هاشم. طبعا الحصار حصل لبني هاشم فقط وبعض من ذهب مع المسلمين. من الذي كسر الحصار؟ نفس قريش. قالوا لا، أنشبع وابن عمنا يجوعون. فرفع. كان الجهة الوحيدة التي لم تكن لها أي بعد أخلاقي، بعد قيمي، لا قبل الإسلام ولا بعد بني أمية. لما تنظر إلى مواقف قريش بالنهاية، مثلا قريش لماذا لم تؤذي النبي؟ لأنه ابنها بالنهاية ابن قريش. كانت تقيم حسابا لأبي طالب لأنه كبيرها. زين شيخنا عفوا، احنا ابي اعود انا الى عبد الله. اتفقنا انه مؤمن. هل كان كأبيه عبد المطلب وكجده هاشم مميز ايضا في قريش؟ نعم، كان شاب قرشي مميز، لكن لأنه عاش فترة قصيرة ولأنه كان بحضور عبد المطلب، هو مات في حياة عبد المطلب، لم يسلط عليه الضوء كثيرا. دائما يسلط الضوء على الحجة الناطقة، وإن كان حجة فهو حجة صامتة بوجود عبد المطلب.